جديدة من برنامج اتعلم تتكلم انجلش. هنتكلم النهاردة عن ال TH. ال TH يمكن أن تنطق بطريقتين. ممكن تنطقها زي في كلمة think، أو تنطقها زي في كلمة they. احنا بنقولها إنها ممكن تنطق بشكل صوتي أو شكل غير صوتي. غير صوتي زي I think، صوتي زي they. في الحالتين لازم لسانك يكون خارج أسنانك، زي ما بيطبق في عربية الفصحى عندنا، لكن في حياتنا العامية مش بنطبقها. هو بقى في حياته العامية بيطبقها. في فرق كبير جدا إنك تقول I think أو I think. I think خطأ لأن اللسان كان جوه، لازم أقولها I think، لساني يكون لبره. شوف معايا الفيديو ده كده. Have you visited the Riley Museum of Art? 20 times. Have you ever been to the top of the Olsen building? Just last month. ركز وهي بتقول كلمة month. هل قالتها month ولا months؟ لا، لازم اللسان يكون خارج أسنانك. month. اسمعها تاني. Have you visited the Riley Museum of Art? 20 times. Have you ever been to the top of the Olsen building? Just last month. تعالوا مع بعض نشوف بعض الكلمات لو TH voiceless، يعني غير صوتية. مش بيحصل هزة في حنجرتك، فقط بتستخدم عن طريق إخراج لسانك خارج أسنانك. قول معايا south، southeastern، north، northwestern. اسمع كده معايا الجزئية دي. Voiceless TH. 1, North, 2, Northeastern, 3, South, 4, Southwestern, تعالوا نشوف مع بعض لو TH voiced صوتية، يعني بيحصل هزة في حنجرتك، وفي نفس الوقت لازم كمان لسانك يكون خارج أسنانك. قول معايا this way، the west، northern، southern. اسمع معايا. voiced TH. 1, the West, 2, this way, 3, Northern, 4, Southern, قول بقى معايا الجملة دي. I need 33 thick thermometers. كل TH هنا هتنطق س، لازم لسانك يكون بره اسنانك، وتأكد من دي كويس. 33 thick thermometers. يعني 33 thick thermometers. بس خلي بالك لو TH جا بعديها الحرف S بيحصل اسقاط ليها وما اسمعهاش تماما، يبقى اسمع الصوت س ولساني جوه. يعني مثلا لو انا عايز اقول قماش فهقول clothes، ولكن لو عايز اقول ملابس فهقول clothes. هنلاحظ في قماش ان اخر الكلمه TH يبقى لازم لساني يكون بره اسناني cloth، ولكن في كلمه ملابس لما ضفنا ال ES حصل اسقاط لل TH فاسمعها clothes، ولكن مفيش حاجه اسمها clothes تماما. اسمع معايا الفيديو ده. That is so cute. Thank you. I love that color. Bob, what do you think of our new clothes for the party tomorrow? لاحظ هنا وهي بتقول What do you think of our new clothes؟ بالنسبة لكلمة think TH يبقى لازم لساني يكون بره think، ولكن في كلمة clothes هنا ال TH حصل لها إسقاط فاسمعها clothes. اسمع تاني. That is so cute. Thank you. I love that color. Bob, what do you think of our new clothes for the party tomorrow? اسمع معايا الفيديو ده كمان. I guess we'll go someplace boring. We weren't going to tell you until a couple months from now. But Paul لاحظ هنا هو بيقول a couple of months. كلمة months لو عايز أقول إن هو شهر واحد فهقول one month ولساني بره، ولكن لو عايز أجمع هقول 2 أو 3 months لساني جوه، لكن مفيش حاجة اسمها months. اسمع تاني. I guess we'll go someplace boring.
We weren't going to tell you until a couple months from now. اسمع معايا جزء من الأغنية عشان نأكد على كلمة months. Strange that you think I'm funny, 'cause he never did. But I've been spending the last 8 months thinking all love ever does is. لاحظ هنا وهي بتقول 8 months لساني يكون جوه لأن حصل إسقاط لل TH. لو بقولها just one هقول 1 month، لكن هي بتقول هنا 8 بقول 8 months. اسمع تاني. Strange that you think I'm funny, 'cause he never did. But I've been spending the last 8 months thinking all love ever does is. اتكلمنا النهارده عن ال TH وكيفية استخدام اللسان في إخراجها. اشوفكم في الحلقة الجاية إن شاء الله. ما تنساش تعمل سبسكرايب على قناتنا وتشير الفيديو على صفحتنا.